اشف أنت الشافي، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أتيتك راجيا يا ذا الجلال ففرج ما ترى من سوء حالي، إلى من يشتكي المملوك إلا إلى مولاه يا مولى الموالي. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أبصرت ابنته من بعد العمى حين لازم الدعاء في ساعة الإجابة يوم الجمعة. قام كأن لم يكن به وجع بعد غيبوبة أيس الأطباء عنها. بعد أن تحرى طويلا ساعة الإجابة أقسم أيمانا أنه يعرف ساعة الشفاء. فإلى كل مريض ومكروب عليك بدعوة أيوب عليه السلام. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وهنا معادلة: كل داء جعلك تلح على الله بالدعاء هو في حقيقته عطاء، وعاقبته بإذن الله جل وعلا الشفاء، إن وثقت بأن الله جل وعلا هو الشافي. فقلها بقلب واثق بالله: اشف أنت الشافي، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أتيتك راجيا يا ذا الجلال ففرج ما ترى من سوء حالي، إلى من يشتكي المملوك إلا إلى مولاه يا مولى الموالي. وأبلغ منها قوله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. فوالله ما أنزل الله من السماء شفاء قط أبلغ ولا أعظم ولا أعم في إزالة الداء من القرآن. يقول ابن القيم رحمه الله عن رقيته لنفسه بالفاتحة: فرأيت أمورا عجيبة لم أعهد مثلها في الدواء. يقول رحمه الله: فكنت إذا قرأت الفاتحة على مواضع الآلام مني زالت عني. وهذه هي الشافية الفاتحة التي سماها النبي صلى الله عليه وسلم رقية، وقد رقى بها أبو سعيد الخدري سيد القوم فقام كأنما نشط من عقال. هي الفاتحة التي نقرأها، ولكن نحتاج يقين كيقين أبي سعيد، وثقة كثقة أبي سعيد، وإيمان كإيمان أبي سعيد رضي الله عنه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.